أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد صلاة مقرونة بذكره. اللهم صل على محمد صلاة جامعة بين فرحه وسروره. اللهم صل على محمد صلاة محيطة بطوره وصوره. اللهم صل على محمد صلاة منورة لقلوب أصحاب صدوره. اللهم صل على محمد صلاة شارحة لمنقوحه في مستوره. وصل على جميع إخوانه من الأنبياء والأولياء بعدد عبوره ومروره بين الماء وطهوره والنور وزهوره والحق وأموره.